أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة رعب بعنوان عدالة السماء. في صباح يوم ما من عام 1977 ميلاديا استيقظت الممرضة الأمريكية ريمي جوا من نومها وقد ظهر على وجهها علامات واضحة من الكآبة. وحين سألها زوجها عن سبب انزعاجها أخبرته بأن صديقتها تريزيتا باسا قد زارتها في الحلم، وعبثا حاول زوجها التخفيف عنها قائلا بأنها مجرد أضغاث أحلام. إلا أن ريمي لم تقتنع أبدا بهذا الكلام، آمنت بأن ما شاهدته في حلمها لم يكن مجرد صدفة أو كابوس عابر، وأيقنت بأن صديقتها وزميلتها الراحلة التي عثرت الشرطة عليها مقتولة في شقتها قبل أسبوعين فقط تحاول إيصال رسالة معينة إليها. في الليالي التالية تكررت مشاهدات ريمي لصديقتها في الحلم، وأخذت تلك الأحلام تصبح أكثر وضوحا وتفصيلا. بدت كأنها لقطات من شريط سينمائي تظهر فيه تريزيتا وهي تقف وسط شقتها عارية تماما، تغطي جسدها بعض الحروق وسكينا كبيرة مغروسة في صدرها، وكانت تتحدث إلى رجل ما يرتدي بزلة عمل. عرفت ريمي بأنه رجلا أسود البشرة من لون يديه، لكنها لم تستطع رؤية وجهه لأنه كان يقف وقد أعطاها ظهره. ثم فجأة تتوقف تريزيتا عن الكلام مع الرجل وتضع يديها على كتفه ثم تديره ببطء ليواجه ريمي، وما أن يستدير الرجل حتى تتعرف عليه ريمي في الحال. إنه عامل الصيانة في المستشفى الذي تعمل فيه ويدعى ألين شويري. وفي هذه اللحظة بالذات تنشب النار فجأة في أرجاء المكان ويعلو صراخ تريزيتا، فتستيقظ ريمي من نومها فزعة وهي ترتجف خوفا. وفي اليوم التالي أخبرها زوجها بأنه سمعها تهزي وتتكلم خلال الليل قائلة: أنا تريزيتا باس، أريد منك إبلاغ الشرطة، قاتلي يدعى ألين سرق مجوهراتي وقدم بعضا منها لصديقته. وأخيرا قرر الزوجان اللجوء إلى الشرطة، فتتصل ريمي بهم وتخبرهم بتفاصيل حلمها الغريب. بالطبع لم يأخذوا كلامها على محمل الجد في البداية، إلا أن وصفها الدقيق لما بدت عليه تريزيتا أثناء الحلم لفت انتباه بعض المحققين، إذ كان وصفها مطابقا تماما لما بدت عليه جثتها حينما عثرت عليها الشرطة في مسرح الجريمة. كانت عارية تماما، تغطي جسدها بعض الحروق، وقد غرزت في صدرها سكينا كبيرة. لذلك ومن باب الفضول قام أحد المحققين بزيارة ألين شويري في شقته لمجرد الاستفسار منه عن علاقته بتريزيتا، وقد بدأ ألين مصدوما من هذه الزيارة المفاجئة. راح يتلعثم ويتلكأ في كلامه، واعترف ضمنا بزيارته لتريزيتا في شقتها يوم مقتلها من أجل تصليح جهاز تلفازها، لكنه أنكر أي علاقة له بملابسات موتها. ارتباك ألين واعترافه بزيارته لشقة القتيلة ليلة مقتلها، كل هذا جعل الشكوك تحوم حوله، وبدأ المخبرون يراقبونه على مدار الساعة. وقام المحققون بزيارة صديقته لأن تريزيتا أخبرت ريمي في الحلم بأن ألين قدم بعضا من المجوهرات المسروقة كهدية لصديقته. وسرعان ما اعترفت تلك الصديقة بأن ألين أهداها بالفعل خاتما مرصعا بالجواهر قبل فترة قصيرة، وقد تبين بأن ذلك الخاتم كان من ضمن المجوهرات المسروقة من شقة تريزيتا. وعند مواجهته بالأدلة الدامغة التي تدينه اعترف ألين أخيرا بارتكابه لجريمة القتل. وأخبر المحققين بأن تريزيتا باس 49 عاما استدعته إلى شقتها يوم وقوع الجريمة لتصليح تلفازها، فهاجمها على حين غرة وقام باغتصابها أولا قبل أن يقتلها طعنا بالسكين، ثم أقدم على سرقة أموالها
ومجوهراتها، وأضرم النهر في الشقة لابتعاد الشبهة الجنائية عن الحادث. لكن تشاء الأقدار أن تخمد النيران من تلقاء نفسها من دون إلحاق ضررا كبيرا بمسرح الجريمة. وفي عام 1979 ميلاديا تمت محاكمة ألين بتهمة قتل الممرضة تريزيتا، وقد أثارت قصة الحلم دهشة وذهول وحيرة جميع من كانوا في المحكمة، واعتبره البعض دليلا على عدالة السماء. لكن عدالة الإنسان جاءت للأسف مخيبة لجميع الآمال، فألين لم يحصل سوى على حكم إدانة مخفف بالسجن ل14 عاما فقط. شكرا لمتابعتكم، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة، مشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من وي.